احسن ماكينه الصابون الحجم الكبير. كيف ما قلت لكم الحجم الكبير فيها 11 لتر، راتيد كاباسيتي 11 لتر، يعني اللهم بارك. الحجم ديالها كبيره، تصبن فيها اي حاجه، سراول جيني، تيشيرت، شورطات، ملابس داخليه، تقاشر، سربيت، الفوطات، اي حاجه. كتجيب سيستم اوتوماتيك فيها 10 دقائق، 15 دقيقه، 2 دقائق على حسب الوقت اللي بغيتي. ايضا كتجي فيها النشافه، يعني من بعد الصابون كتركب فيها النشافه ديالها باش تنشف لك الحويجات ديالك. كاين ايضا تيو اعزكم الله اللي كيخرج الماء ديال التنشاف. الكابل ديالها كتخدم الكتريك. كيف ما قلت لكم ديال الحجم الكبير، ماشي دوك الصغيورين ديال 8 اطر ولا 5 اطر، لا هذه كبيره تصبر لك اي حاجه. اللي زوين فيها وعجبني انا شخصيا هو انه كتمونطا وكديمونطا، يعني واخا كبيره راه كتمونطا وكديمونطا. واللي زوين فيها وما كاينش في ماكينات الصابون الاخرين هو انه فيها هاد الكوتشيات، يعني ملي كتكون خدامه ما كتبقاش تمشي وتجي اولا دير صداع ولا شي حاجه، داكشي غير نساه. كيشوف فيها جوج الالوان، كاين هاد اللون الاخضر وكاين هاد اللون الموف. فاللي بغاه يتواصل معنا عبر الواتساب او يطلبها عبر الموقع. وكنعاود نذكر انه فيها 11 اطرو الحجم الكبير.